الصفحة نتاع المنتخب الجزائري بعدت شوية على المنتخب. Bon، الحمد لله، كيف نقول لك، certes ال dernière Coupe d'Afrique نتاعي 2017 في الغابون، mais après صارت ثورة في l'équipe nationale تاع الجزائر. كيفاش؟ صارت ثورة وصارت صراو règlements de comptes، فما بين des présidents et tout، ما صراو des règlements de comptes. ما كنا مش كان هشام، كنا معناتها في هذه الجره، كيف نقولوا نحن، فما برشا جوارات معناتها تمسوا في الحراك نتاع l'équipe nationale اللي صرا. صرات غيروا كل شيء، و mais certain moment ما l'équipe nationale، ال peuple algérien معناتها كان يحب على Coupe d'Afrique، يحب على يغيروا، c'est bon، ما يزينا من هذا. الحمد لله هما صار معناتها l'équipe nationale جد، quel que soit معناتها في l'équipe nationale ولا مش في l'équipe nationale، انا je suis le premier supporter نتاع l'équipe nationale نتاع بلادي. رغم اللي فما برشا صعوبات في l'axe central نتاع الجزائر. Non، bon، c'est l'axe central نتاع الجزائر مش كان هشام، قبل ما يجي هشام. نحكي قبل. حتى قبل حتى التو، معناتها مش كان في l'équipe nationale، راهو في برشا جمعيات، راهو فما لازم كي تكون الاكسيون. حتى في اسبان عندهم problème تاع l'équipe تاع l'axe بين بيكي وراموس. تشوف زوج جوارات calibre كبير يكوروا في زوج جمعيات كبار، معناتها مسؤولية كبيرة باش تكون تكور في l'axe في équipe nationale نتاع الجزائر ولا نتاع تونس ولا نتاع غانا ولا، راهي مسؤولية كبيره، غلطه بفلقه كيف نقولوا. ما زلت تطمح للعوده؟ Pourquoi pas؟ عندي 29 سنه، مش عندي معناتها pourquoi pas. معناتها فما joueurs معناتها expérience والكل يلعبوا في l'équipe nationale وعندهم و âgés عليا، والحمد لله يا ربي معناتها. حكاش معاك المدرب نتاع؟ Non، sincèrement حكى معايا من ناد، معناتها وقت قبل ما نعاود وكل شيء، قبل ما نصحح كي كنت في البرتغال حكى معايا، معناتها قال لي toujours راك معانا في بالنا ودرا شنو درا شنو، اما الحمد لله normal. بالكش خاطر بعيد شوية على العينين في السعوديه، مش في واحدة من الكيبات الكبار. Non، ما مش حاجة تاع السعوديه، mais certain moment معناتها تخمم، تقول لعبت 4 سنين في l'équipe nationale، mais certain moment زاد تخمم على côté financier او في ال football، راهو باش تلعب حتى في جمعيات كبار، اما من بعد باش يسالوك ش عندك، مش عن وين كورت. Certain moment تخمم على عائلتك صغيره، على عائلتك كبيره، عندي طفله، عندي ربي يفضلك. عايشك، وعندي امراة، عندي عائلة كبيره، عندي امي وبابا، معناتها تصرف عليهم، معناتها certain moment تخمم على côté financier زاد.